السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجزء الثاني لرحلتي إلى مملكة بوتان. كان سفري لمملكة بوتان مخطط له مسبقا لعدة أسباب، منها التقدم قبل شهرين للحصول على الموافقة، والتي لابد إتمامه عبر مكاتب السياحة وإعطائهم الوقت والتعريفات اللازمة قبل شهر من الرحلة. ثانيا، بعد أن تتم الموافقة يتم حجز من قبل مكتب السياحة في بوتان، وذلك بواقع 200 إلى 250 دولار يوميا مدى مكوثي في بوتان، ويتم إرسال الحجز لي من إحدى المحطتين فقط، وهي إما من دلهي بالهند أو من بانكوك بتايلاند، وعلي الحصول وترتيب حجوزات من بلدي إلى تلك المحطتين. تم الحجز وترتيب رحلات والاستعداد للسفر بعد أن أخذت المزيد من المعلومات حول مملكة بوتان، والتي تفيدني في تعرفي واستكشافي لها. مملكة بوتان من الدول المغلقة اجتماعيا وسياسيا واقتصاديا، وليس لها حدود بحرية، فهي محبوسة بين دولتين كبيرتين بالمساحة والسكان، بل إنهما يعدان أكثر من نصف العالم، فالصين شمالها والهند جنوبها، ولعل الهند هي المتحكم اقتصادها كما ذكرنا في المقدمة في الفيديو السابق، بل أنها تعتبر كمقاطعة هندية بحكم ذاتي، لما وجدت من سيطرة هندية على الجيش والحدود والتبادل الاقتصادي المفتوح من جهة الهند فقط. ولا توجد في الهند في بوتان سفارات إلا بنغلاديش والهند، وقنصلية لبانكوك. يقال أنه بعض الدول قد فتحت قناصل لها كسويسرا وألمانيا وبريطانيا، ولكن لم أجد تأشيرة دخول إلا عبر مراسلة إحدى المكاتب السياحية التي وجدتها في النت وعبر الإيميلات. طبعا اخترت دلهي هي المقر لقربها أولا ورخص ثمن السفر من السعودية للهند، وتم تدبير أمر تأشيرة من قبل مكتب ليتل بوتان للسياحة بسعر 8000 شامل التذاكر من دلهي إلى بارو البوتانية والعودة لدلهي والسكن ل5 أيام مع المواصلات الداخلية بين مدن دولة بوتان بارو وتيمفو وناخا مع الوجبات كاملة. بدأت الرحلة عبر مطار الدمام لدلهي، ومن دلهي عبر المطار الدولي مطار انديرا غاندي الحديث والكبير، ووجدت الرحلة المناسبة بحيث انتظرت 2 ساعة فقط لأركب طيران بوتان الرسمي، وهو طيران دراكير. انتهينا من ترتيب أمر الركوب ودخلنا إلى قاعة الصعود الطائرة الصغيرة نسبيا، والتي امتلأت بالأوروبيين وبعض من سكان بوتان، فالموسم الذي سافرت فيه يعد من المواسم المميزة لزيارة بوتان، وهو ما بين سبتمبر ونوفمبر، وكذلك شهرين مارس وأبريل لقلة الأمطار والجو المناسب حيث لا برودة ولا حرارة. وعبر الطيران 2 ساعتين تقريبا حاذينا جبال الهيمالايا الشرقية، والتي بدأت قممها فوق السحاب بمنظر تتجلى فيه قدرة الرحمن سبحانه وتعالى في تشكيل الأرض وخلقها. وبدأت الطائرة بالنزول التدريجي بعد أن بلغنا الطيار بذلك، ورويدا بدأنا نرى الأرض واقترارها الجميل ورؤية الأنهار المتعددة في هذه الأرض الخصبة والممتعة، وهي تنذرنا بأيام رائعة سنقضيها في تجوالنا، ولعل أجمل الطرق للوصول إلى بوتان عبر مطار دلهي بالهند أو كاتماندو بالنيبال لحصول المسافر إطلالة رائعة لجبال وقمم الهيمالايا التي تكون ما بين البوتان والهند والنيبال. وصلنا لمطار بارو، والذي يرتفع عن سطح البحر نحو 2220 متر، ويقع المطار في وادي بارو والذي تحيطه الجبال والقمم الجبلية المرتفعة التي ترتفع نحو 4850 متر، وهي سلسلة جبال متفرعة من قمم الهيمالايا الشاهقة، والتي تحيط بمملكة بوتان من جهة الشمالية. لنا في قصة النزول في المطار أو في الطيران قصة جميلة وعجيبة كثيرة، هي سفراتي وركوبي للطيران عبر مناطق العالم المختلفة خلال رحلاتي لل40 سنة الماضية، بل أنني في رحلة واحدة من رحلاتي ركبت الطائرة 17 مرة، وفي بعضها الآخر 27 مرة خلال شهر واحد، وهذا يجعلني عارفا بأشكال الطيران ومهارة الطيارين. ولكن هنا في بوتان وفي الهبوط بمطار بوتان الدولي الوحيد في الدولة الذي يوجد في مدينة بارو، وجدت ما لم أجده في أي مطار بالعالم. ولو قلت لكم أنني بمدينة الملاهي ووصفت لكم قطار الموت أو الإفعوانية على حد تسميتهم له لشدة دورانه وشبهته بالطائرة لما صدقتم ما أقوله، ولكنها الحقيقة.
وهذا صور لتلك الطيارة وهي تتمايل يمنة ويسرى حتى تستقر في قلب الوادي. سأصف ما وجدته لكم ولكم الحكم. عند وصولنا لأرض بوتان وتحديدا مدينة بارو بدأنا بالنزول التدريجي وبدأنا نهبط حتى اخترقنا الغيوم. حينها بدأت الطائرة بالاهتزاز العنيف نظرا للانحراف الشديد ومقاومة الرياح في محاولة من الطيار تلافي أن تلامس الطائرة الجبال المحيطة. وصاحب النزول دوران حاد وليته كان باتجاه واحد لكنه دوران يمينا ويسارا حتى كأننا فوق طائر الصقر وهو يحاول ويناور لاصطياد فريسته. ومما زاد الأمر رهبة هو رؤيتنا عبر النوافذ تلك الجبال التي تحيط بالمدينة بارو ومطارها الضيق والمتواجد عبر الأودية السحيقة. ولا أجد شبه في مثل ما شفت من المناورات إلا في لعبة الطيران التفاعلي الذي تقوم به بعض مدن الألعاب دخول الناس وسط غرفة شبيهة بالطائرة وثم تقوم باللف والدوران وتوحي للجالس وكأنه سيسقط أو يرتطم بالجبال والعوائق الطبيعية. لكنني في تلك الطائرة وجدت الأمر حقيقة، بل إننا نكاد نحاذي بأجنحة الطائرة الجبال، ولا يمكن للوصف أن يكون بديلا لواقع، ولكن تقريبا لما حصل. وكنا جميعا من بالطائرة قد أخذ أنفاسه وبدأ كل يتذكر ماضيه ويستغفر ربه إن كان مسلما أو على حسب ديانته واعتقاده، ولا أظن بالطائرة مسلم غيري والله أعلم. ولو كنت مديرا للطيران لأعطيت هذا الكابتن ميدالية ذهبية بل ألماسية لمهارته وطيرانه المميز كطيرانه بين هذه العوائق الجبلية التي لابد من أن يمر من خلالها الوصول للمطار الصغير. كانت لحظات لا تنسى، ولم ينتهي الفيلم بعد، فالمناورة الخطرة التي قام بها ليست نهاية المطاف، بل في إنزاله للطائرة بمدرج النزول الحاد لنرتطم بالمدرج، وأظنها بعد الارتطام أصبحت كالكرة المطاطية تقفز في قفزات حتى هدأت، وحينها بلعنا العافية وبلغنا السلامة ظنا منا أن الأمر انتهى، لكنه بقي الذي لم نتخيله، وهو الفرامل القوية والتي لولا ربطنا لحزام الأمان لارتطمنا بالمقابل من الكراسي التي أمامنا، وكانت فرامل لم نعهدها بهذا الشكل الكبير. ولكن حينما يعرف الأمر يبطل العجب. عرفنا السبب بعد التوقف السريع بعد النزول، حيث توقفت الطائرة بالوقت المناسب جدا. لماذا؟ لأنه الوقت المناسب جدا وهو وصول الطائرة لنهاية المدرج الذي طوله من بداية الأسفلت وحتى النهاية أقل من 2000 متر، وقد رأيت ذلك عبر النافذة وكان أمرا مرعبا. ولكن الحمد لله على السلامة، وليست هذه مشكلتنا لأن الأمر انتهى على خير، ولكن العودة وهي التي لم أجربها بعد، لأني أكتب هذه الأسطر وأنا في بوتان، وسأكمل لكم ما شاء الله لي أن أكتب عن هذه الرحلة. ويعود غرابة قيادة الطائرة بهذا الشكل ربما للتضاريس الصعبة لمنطقة بوتان، فهي ذات مطار دولي واحد وهو الذي نزلنا فيه، وإحاطته بالجبال وصغر المدرج، وكل ذلك هو ما يجعل من الإقلاع والهبوط بهذا الشكل المخيف، ولكنها الطريقة الوحيدة للنزول. مطار بارو يعتبر من أصغر المطارات الدولية في العالم. وصلنا بالطائرة عبر المدرج الصغير لنقف أمام مبنى جميل مزين بزخارف تمثل التراث البوتاني المشابه للتراث التبتي، والذي يزين بناؤه بنوافذ ذات أقواس متعددة من الخشب البني والملون بألوان 5 رئيسية في أغلب بناء بوتان، وهي اللون الأزرق والأصفر والأحمر والأخضر والأبيض، وهي ألوان تستمد من البوذية معاني دينية تتعلق بالماء والتراب والسماء والهواء والنار. ويطلى بقية المبنى باللون الأبيض، وثم يتوج البناء بتاج من الخشب المزخرف زخرفة متكلفة جدا ومعقدة التصاميم، وهو يشبه إلى حد ما البناء الصيني في أطراف منه. وهذا مبنى مطار بارو والمبنى الرئيسي والاستقبال. طبعا كانت زيارتنا له في النهار، فوجدنا فيه
تلك التصاميم الجميلة. مبنى المطار مكون من 3 مباني، الأكبر في المنتصف وهو قاعة المغادرين، عبارة عن صالة كبيرة نوعا ما 40 متر طول في عرض 30 متر، وقاعة على اليسار للقادمين وهي أصغر 20 متر في عرض 15 وهي بالطول، حيث دخولنا لقاعة الوصول والتي يفتح بابها مباشرة من المدرج لمكاتب التدقيق، وقد صفت في أعلاها صور ل5 من الملوك الذين حكموا بوتان، وهو المؤسس ثم 2 من أبنائه وأحد الأحفاد ثم ابن الحفيد الأخير وهو الملك الحالي، وقد سلمه أبوه الحكم وما زال الأب موجودا، والأب متزوج ل4 من النساء كلهن أخوات. وضع في آخر غرفة الوصول مقصف لبيع الخمور والسجائر، وقبله 3 مناضد عليها موظفين قد لبسوا اللباس الشعبي المكون من رداء بأكمام طويلة ومتصل بإزار من نفس اللون وقصير يصل للركبة فقط، مع جوار طويلة تمتد للركبة. وقد استقبل المسافرين وعبر الكمبيوتر وجدوا الاسم ورقم الفيزا للدخول، فالدولة شديدة بالإجراءات الدخول ولا تسمح بالدخول إلا بعد الحصول على فيزا مسبقة، وشرط أن يكون عبر إحدى المكاتب السياحية التي تتكفل بالسائح منذ قدومه للمطار وحتى سفره. ثم ختم الدخول لنصل لقاعة الشنط والحقائب، وثم بوابة الخروج ليستقبلنا عشرات المندوبين لشركات السياحة، وهم يضعون اللافتات التي فيها اسم المسافر وشركة السياحة. ووجدت رفيقي وقد وضع اسمي واضحا باللغة الإنجليزية، وتعرفنا ثم ركبنا السيارة من نوع هونداي، وهي السيارات الأكثر انتشارا هنا، ويتلوها سيارات السوزوكي ثم سيارات من الهند، وهي الأكثر والتي تعتبر من سيارات النقل والشاحنات الثقيلة. الاتجاه لفندق المبيت. واصلنا المسير عبر طرق غير نظيفة، فالحفر قد ملأت الشارع، وطرق ضيقة تنبئ بحالة اقتصادية للبلد سيئة، أو هناك فساد ما، ولكن لعل الضعف الاقتصادي هو السبب ولصعوبة إنشاء الطرق في أرض معيرة، قبل أن أعرف أن السبب هو علاقة دينية لبقاء الأرض كما هي عليه. وتتسبب مياه الأمطار بتخريب ما تبذله الدولة من إصلاح. نزولي في فندق بارو، وصلت للفندق وهو على شكل منتجع واسمه نامسي كولينغ ريزورت بارو، وكان فندق عرض حدود المدينة الصغيرة، وتديره واحد من التايلنديات التي تستثمر في بوتان، وهي تشرف على الفندق حسب ما رأيت إشرافا مستمرا وتهتم بالضيوف وطلباتهم، خاصة لاشتراطي من نوع الأكل وعدم اختلاطه بالخنزير. وبعد أن خرج بنا السائق السيارة شمال المدينة ونحن بحالة النهر الذي يعتبر هو الوسط وادي بارو، ثم صعدنا تلة صغيرة حتى وصلنا لمبنى من دور واحد وعلى نفس طريقة البناء التقليدي المتكرر في جميع مباني مدن بوتان التي مررنا بها. ويعتبر الفندق ذو 3 نجمات، وهو فندق مريح ونظيف وهادئ، وقد وجدت الحجز باسمي جاهزا بعد أن تعرفت على المكان وموقع المطعم ومواعيد الوجبات والترتيب لنوع الطعام. فهنا لا يهتمون بمسألة الوجبات الحلال، وخاصة منع تقديم لحم الخنزير ومشتقاته، ولكن ولله الحمد إن الخيارات النباتية الكثيرة في بوتان متوفرة نظرا للديانة البوذية المتشددة هنا في عدم أكل اللحوم بجميع أشكالها وأنواعها، مما شكل لي جانبا مهما من الاختيارات للطعام من الأطباق النباتية اللذيذة التي يوفرها المطبخ البوتاني. وهنا صور للفندق الذي سكنته وهو مكون من دور واحد. وبعد استلام الغرفة وترتيب أغراضي أخذت دوش وتغيير الملابس وصليت الظهر والعصر جمع تقديم، لأنطلق بعدها في جولة حول المدينة التي تعتبر من المدن الرئيسية في بوتان بصحبة السائق والمرشد السياحي الذي رافقني في جولاتي كلها، وهو شرط في هذا البلد، ونوع من التحكم بالسياح بالإضافة لتقديم الخدمات وإعطاء صورة لكل زائر بمظاهر البلد الجميلة والاعتناء بأمن وسلامة السائح أيضا، والذي يشكل عنصر مهم من عناصر الموارد الاقتصادية بالبلد. جولة بمدينة بارو. تعتبر مدينة بارو مدينة صغيرة ويسكنها نحو 20,000 من إجمالي عدد سكان بوتان الذين لا يتعدون 700,000 نسمة في مساحة بوتان التي تقدر ب35,000 كيلومتر مربع، وهي دولة جبلية صعبة المسالك والسكن، وأغلبها مناطق نائية. وبارو تمثل الشكل التضاريسي الصعب في اتخاذ البوتانيين مبانيهم في الوديان والسهول الممكنة،
وهي تحت رحمة السيول والأمطار والزلازل التي تصيب المنطقة، وآخر الذي حدث قبل 3 سنوات، مع العلم أن نقطة الزلزال كانت بالأرض الهندية، ولكن وصل تأثيره لوسط بوتان. معالم منطقة وادي بارو وزيارتها. من المعالم المهمة التي خططت لزيارتها والإعداد لتوثيقها ووضعتها لكم لتتضح الصورة بالصور، لكي تكتمل النظرة لمملكة بوتان بتفاصيلها المتعددة، والتي ستكون كالتالي: أولا، وسط مدينة بارو والسوق والمباني والحياة اليومية. ثانيا، معبد دوزينغ الأهم في مملكة بوتان بعد معبد بوناخا، وتصوير الحياة الدينية هنا. ثالثا، معلم عش النمر تايجر نيست مونستري، وهو المعبد الأشهر في بوتان على قمة الجبال، كان الطريق إليه صعب جدا. رابعا، متحف بوتان الوطني. خامسا، وادي ونهر بارو والمناظر الخلابة المحيطة. سادسا وأخيرا، مطار بارو الدولي والوحيد بالبلاد. نبدأ في جولة داخل مدينة بارو. وأول زيارة للمدينة كان للسوق الصغير وسط المدينة بمبانيها الجميلة ومتاجرها الصغيرة، والتي تبيع كل ما تصدره الهند لبوتان من المسمار إلى السيارات. فمملكة بوتان لا تصنع شيئا عدا الزراعة، وما تنتجه مولدات الكهرباء من المحطات الكهرومائية المنتجة من جريان الأنهار الهادرة والتي تنحدر من جبال الهيمالايا الشمالية لبوتان، فقد استغلت لإنشاء مثل هذه المشاريع الاستراتيجية لدولة فقيرة لا تملك المكونات الاقتصادية، فسخرت المياه لتكوين مصدر للطاقة ممكن استغلاله، وهي نعمة من الله لهم، فبدونها لا يستطيعون شراء الديزل ومولداته لتصنيع الكهرباء، بل إن الكهرباء زائدة عن حاجة البلد النامي، وتصدر الكهرباء للهند وتعاد على شكل منتجات وخدمات كالطرق وإنشاء البنية التحتية لبلد فقير كمملكة بوتان. ولا يتعدى عدد الأبنية الرئيسية بالسوق الذي زرناه عن 20 مبنى، شملت على الدكاكين البدائية في عرض ما تبيع من مأكولات وأشربة وبعض المطاعم، وكم فندق صغير الحجم. وقبل السوق وبعدها تتناثر البيوت المبنية في وسط الوادي، وهي لمزارعين قد استغلوا مساحة الأرض التي يمكن حرثها لزراعة الأرز وبعض الخضار وأشجار التفاح التي تكثر زراعتها في بوتان عموما. وهنا للحياة الاجتماعية اليومية في هذه الصور الجلية من المزارع والخضرة اليانعة بين جبال بوتان الشاهقة. وفي طريقنا من المطار لوسط المدينة بارو، والتي لم تكن بعيدة، فعدة دقائق ونحن في وسط المدينة الصغيرة، ولعل ندرة السيارات وقلة الساكنين فيها هو ما يسهل الوصول، فلا يوجد طرق متعددة هنا، فالطريق الإسفلتي المنقطع بفعل الأمطار هو الوحيد الذي يربط بين المطار وبارو، وهو ذات الطريق الذي يربط بارو بالمطار وبقية المناطق المحيطة الأخرى. أكملنا مسيرنا ونحن نقطع الشارع الرئيسي للمدينة، وهو يعتبر السوق الرئيسي أيضا بمبانيه التراثية ذات اللون الأبيض بنوافذها الخشبية كما في الصورة أسفل، ومتعددة الأقواس وزخارف بين كل طابق وآخر، وتنتهي بتاج من الزخارف الخشبية التي تشابه ما تم وصفه ببناء المطار. وثم عبرنا باتجاه الشمال المدينة لنصل نهر بارو الهادر ذو اللون الأبيض الخابط، وهو لون يدل على قرب منابع النهر من القمم الثلجية لجبال الهيمالايا الشمالية القريبة. وهذه صور للمدينة وبعض مبانيها التراثية ذات الطابقين والطابق الواحد، وبعضها يصل إلى 4 طوابق وهي نادرة جدا، ومعيشة بسيطة لتلك الجموع من أهل بوتان ومن مدينة بارو بالذات. طبعا ذهبنا إلى المنطقة الثانية وهو معبد دوزينغ في وسط وادي بارو، والذي بني عام 1646 ميلادي. يعتبر هذا المعبد في وادي بارو الأهم، حيث تجولنا في ثناياه وتعرفنا على طريقة عيش البوتانيين ومعرفة معتقداتهم، والتي تعرفك بنمط الحياة عموما في مملكة بوتان. والمعبد مبني بطريقة فذة، وهي طريقة التراكيب الخشبية بدون استعمال المسامير الحديدية وروابط فقط، حيث تم التعامل بالبناء بطريقة التعشيق بين الخشب وبعضه بطريقة فنية استعمل البوتانيين من طرق البناء المستعملة في التبت عموما. وهنا أحد الجسور المبنية لمعبد دوزينغ، وقد اتخذ
هذا المعبد في أجمل مكان في الوادي، حيث يتفرع نهر بارو، وارتفاع المعبد المشرف والمطل على مدينة بارو بحقولها ومبانيها الرائعة. ولعل زيارة متحف بوتان الوطني القريب سيعطيك بالتأكيد معلومات أوفر من ناحية التاريخ والدين وغيرها من المعرفة العامة للبلد. من داخل المعبد الذي زرناه والمزين والمتكلف بالزخرفة، صور من هذا المعبد والجسر المؤدي إلى المعبد عبر النهر بارو، وصورة للجسر كاملة والناس يتمشون حوله. بعد انتهينا من زيارة المعلم الثاني من معالم مدينة بارو، ننتقل للمعلم الأشهر عالميا والأغرب في طريقة البناء والمكان الذي بني فيه، وهو معبد عش النمر. هذا المعبد الذي يسمى تايجر نيست منستري أو الدير يعتبر الأشهر في بوتان، وهو معبد بوذي معروف يقع في سفح جبال الهيمالايا فوق الجرف العلوي شرق وادي بارو في بوتان. بني هذا المجمع عام 1692، وتقام احتفالات البوذيين في وادي بارو وأسفل من هذا المعلم خلال شهر مارس أو إبريل من كل عام. يقع هذا المعلم العجيب في طريقة بناء فوق أعلى جرف جبل عالي، وتميزه بالشكل في إحدى الجبال المطلة على وادي بارو، ويعتلي نحو 800 متر صعودا من أرض الوادي، وهو مبني منذ العام 1692، ولكنه تعرض للحريق عام 1998 وأعيد بناؤه لأنه يرمز لوطنية ودين بوتان ويشكل رمزا لمملكة بوتان. وتم افتتاحه بعد الترميم عام 2005، ولقد زرته وهو على نمط البناء القديم، ولكن الطريق له متعب وشاق للغاية. الطريق إلى معبد النمر. هنا في الصورة الثانية يلاحظ في قمة الجبل وأنا في منتصف الطريق حتى وصلت إلى تلك القمة. طبعا الصعود للمعبد ليس سهلا إطلاقا، بل أنه يحتاج للياقة عالية، وهناك طريقان في أسفل المعبد، أحدهما المشاة من المحبين للصعود على أقدامهم، وأنا اخترت هذا، والآخر طويل قليلا وهو مخصص للصعود عبر البغال التي تحمل الماء والزاد والبضائع للقمة، حيث يوجد في منتصف الطريق مطعم واستراحة ومطل يستريح فيه المتسلقين لحين إكمال بقية الطريق والصعود. يستغرق مشيه ساعة تقريبا، وبواسطة البغال ساعتين، ولكن الروعة تكمن في وصول المتسلق لهذا المكان البديع والذي له إطلالة لا توصف من حيث الوادي أسفل الجبل أو الجروف الصخرية التي تكسوها أشجار الصنوبر الشاهقة المرتفعة. هذا الدليل السياحي الذي كان يرافقني بالرحلة، وهو من بوتان، ومكلف بإيصالي لكل المناطق السياحية التي وفرتها الدولة لهم، وكذلك يكون مفتاح لكل نقطة عبور رسميا ليسهل دربي، وكذلك مروري على بعض الشلالات في الجبل لعش النمر. وهذا الطريق ملتوي وصعب المراس، يحتاج الأمر إلى عصي للاتكاء بها، وكذلك يحتاج حذاء خاص لتحمل الحجارة والتربة وبعض المناطق الزلقة، ولكن يذهب تعب كل ذلك الرحلة في التمتع بما حولي من مناظر جميلة ورائعة. فهناك الجداول المائية والشلالات المتعددة والغابات المتنوعة والأشجار وبعض الأديرة المتناثرة للرهبان، والتي اتخذت نتوءات الجبال مسكنا وموئلا لها بعيدا عن المدينة وصخبها. صعودي للقمة وخلف المنظر المفتوح لوادي بارو بحقوله والقرى حوله، وهنا وصولي للقمة ويرى خلفي مبنى الدير العش النمر، وأنا على مستوى ارتفاعه. الدير الذي يرى بوضوح من خلفي. بمجرد الوصول للقمة واجتياز المنتصف الذي جهز للراحة، وتناولت المرطبات وإكمال الصعود، حتما ستكون كل ما مر عليك من تعب وإرهاق ستنتهي برؤية جمال خلق الله جل وعلا وبديع صنعه سبحانه في هذا المكان الذي يأخذ بالألباب، ولا يعكره إلا رؤية المعتقدات التي نسأل الله لهم الهداية وأن يفتح الله عليهم من هداه. وهنا صورة للدير بكل وضوح بعد أن وصلت إلى بوابته. هذه هو جروفه الجميلة والبديعة، والتي تمثل صعوبة الوصول إلى هذا المكان البديع الجميل المطل على هذه الأماكن النائية. وصولنا للمكان كان يستحق العناء،
ولكن لكل منا هواية وتحمل المشاق للوصول لغايته. أنا تستهويني عادة هذه الأماكن، وكلما كان الصعب فيها كان الطلب أكبر. وبعد نهاية زيارتي لهذه المنطقة المميزة انطلقنا راجعين إلى بارو للفندق لنستريح من عناء يوم حافل بالزيارات والتجوال في منطقة وادي بارو. وفي الفندق ما أكلته وكان تناولنا وجبة حارة من الطبق البوتاني الممتع اللذيذ، وهو عبارة عن طبق الجبن من الماعز مع الفلفل والخضار بطريقة لم أذق مثلها من قبل، وهي لا شك بما احتوت من طعام ليس بالسهل إيجاده، فهو متعلق بنوع الجبن وطريقة تقديمه وطبخه، وكله نباتي. وهنا بعد هذه الوجبة الدسمة والغنية بالجبن الدسم والخضار وبلا لحوم مزعجة وتعب التأكد من حلال هذا أم غيره، كانت هي وجبة اليوم مع بعض الحلا، وإلى الغرفة للنوم والاستيقاظ من الغد لجدول آخر في المنطقة. أصبحنا وأصبح الملك لله، وبعد أداء صلاة الفجر نبدأ يومنا بإفطار في نفس الفندق لننطلق بعده استكمالا لما بدأناه في جولات حول المدينة، وبعد الانطلاق نحو العاصمة ثيمبو، وبعدها انطلاق نحو العاصمة ثيمبو إن شاء الله تعالى. اليوم جولتنا تبدأ بزيارة المتحف بوتان الوطني إن شاء الله. وبعد متحف بوتان يعتبر مركز المعلومات والمعرفة يستحق الزيارة، وهو بناء قديم استخدم أصلا كبرج للمراقبة بشكله الدائري في هذه الصورة انتهت. ولكن بعد انتهاء فكرة الأبراج المراقبة حول هذا المكان التراثي لمتحف يحمل في طياته العديد من المعلومات التاريخية وشيئا من الحياة الاجتماعية لمملكة بوتان، تتمثل بطريقة الحياة والتعريف للآخرين بمملكة بوتان دينيا واجتماعيا واقتصاديا. ومتحف بوتان الذي أنشأ عام 1968 يحوي 3000 قطعة تراثية تمثل تاريخ بوتان بكل نواحيه، من الفن المتمثل بالتماثيل البرونزية إلى الرسم الزخرفي المتعلق بديانتهم إلى الحياكة وزخارفها البديعة، وهي تمثل تراث يمتد ل 1500 عام من تاريخ بوتان. ومن المتحف إلى منطقة أجمل وأكبر باتساع الوادي، وهي وادي بارو ونهرها والمساحات الكبيرة الجميلة بمناظرها الممتدة والرائعة. وادي ونهر بارو والمناظر الخلابة المحيطة به. لعل الكلام في هذه النقطة لا يعطيكم التصور الحقيقي لجمال وادي بارو، وسأستعيذ بالصور التي تعينني للوصف المصور والأجمل من أي تعليق. وإليكم صور ملتقطة من وسط وادي نهر بارو. هذه الصور التي تمثل حقول ممتدة لزراعة القمح والرز، والبيوت بتصاميمها البوتانية بين الحقول الخضراء. وهنا نهر بارو الذي يضفي جمال الوادي الأخضر، وصور مأخوذة من شرفة معبد دوزينغ لجميع الوادي. وهنا صورة لهذا المتحف، لهذا المطل الجميل الذي يشرف على وادي بارو. وهنا معبد دوزينغ أيضا يشرف على الوادي إشرافة تامة. وتتوالى الصور البديعة لجميل خلق الله تعالى في هذا المكان البديع. ثم ننتقل لمنطقة المطار، وهو مطار يعتبر أصغر مطارات العالم الدولية، فلا يتعدى مدرجة كيلومترين فقط، وهو ليس بالسهول بالنزول كما وصفته في بداية فيديو وبداية كلامي حول الطيران البهلواني للنزول في هذا المطار. وهذه صور المطار. ثم انتهى زيارتنا لمملكة أو لمدينة بارو، وسيكون الجزء الثالث لوصف مملكة أو العاصمة ثيمبو بإذن الله تعالى. فإلى هناك نراكم إن شاء الله في الجزء الثالث. وانتهى الجزء الثاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.